زهرة الحياة. برجك بالصحة. برجك بالصحة. صباحكم مزيان بالصحة مليان. أيا عدى لي الموجة شوية وركز لي مع برجك فيها الصبحية. الحمل. العلاقات اللي تعديت بيهم تنجم تخليهم تجارب مريت بيهم في الماضي. علاقة مزيانة قاعدة تشق في طريقها لقلبك اللي تنحى عليك أقلق كبير يخليك عندك ال pouvoir باش تعبر أكثر يا حمل. الثور. برشا énergie دايرة بيك اليوم وبرشا اتصالات وتحركات، ما تنساش روحك وما تنساش تنظم وقتك وماكلتك واعطي لكل حاجة كارها يا ثور. الجوزاء. يرجع لك الحماس كما عرفناه معك قبل، متفائل والحاجات اللي كنت متردد منهم نتيجتهم إيجابية والقلق بقدرة ربي يتنحى يا جوزاء. السرطان. التعب مخلوف، أما زيدا ما فيها باش تتفرهد وتخرج وتاخذ بخاطر الناس اللي تحبك وترتاح زيدا شوية يا سرطان. الأسد. خليك ديما في المستوى المطلوب منك، حاول ما تخيبش الامال المعقود عليك، شوية ضغط متاع خدمة ومسؤولية، اعرف كيفاش تغزر الامور بنسق اللي نجم يساعدك يا صيد. العذراء. impact حلو ايجابي قاعد تعيشه، اما حاول ما تورطش روحك في امور ما تفهمش فيها وخلي لاصحاب الاختصاص ينظروا فيها يا عذراء. الميزان. رد بالك شوية على صحتك وعلى سلامتك وخذ وقتك في كل شيء، ما تحاولش تزرب وخاصة ديما أرجع لطبيبك يا ميزان. العقرب. قابل للتحديات الكل وحتى حاجة ما تنجم تحدك، العزيمة اللي عندك تخليك تقوم وتسعى وما تقفش وبهكا كل شيء يتحل يا عقرب. القوس. حب قديم عندك مديدة ناسيه ينجم يعاود يدق الباب، كما يقولوا خمم مليح وعرف اش تحب وشنو اللي ينجم يهنيك يا قوس. الجدي. خليك ديما رادد بالك من الناس اللي تحب تتقرب لك على مصلحتها وخليك فايق باللي صاير الكل يا جدي. الدلو. المزاجية والتقلب اللي عندك معهودين فيك، أما توا ما همش باش يكونوا في مصلحتك، خليك ديما محاط بالناس اللي تنجم تجلب لك الفرحة والإيجابية يا دلو. الحوت. الماضي خليه في الماضي وما تخليش المشاكل اللي جات قبل تقف في وجه الحاضر اللي نجم يحلك برشا بيبان يا حوت. هذا برجكم بالصحة لليوم، نور تقولكم إن شاء الله صباحكم بنين وبكل طاقة وفيتامين. برجك بالصحة.